بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله بغيت نجرب لكم واحد الطريقة باش نعرفوا العسل الحرة 100% من العسل المغشوشة او المزورة، والطريقة سهلة جدا ان شاء الله. غادي نشدو واحد المعلقة ان شاء الله ديال العسل. بسم الله الرحمن الرحيم. هكذا على شكل دائرة، حيت اغلبية ديال الناس كيشريو العسل وما عارفينش انه مزوره من العسل d'origine. غندورو على هاد الشكل ان شاء الله، وغادي نحط عليه واحد الكمية قليله ديال الماء شويه. بسم الله. وهنا غادي يبان لنا الفرق ان شاء الله. غادي نبداو نحركو على شكل دائري، وسبحان الله هنا كيبان الفرق. أنا مجرد كنحركوها بالماء سبحان الله كيتبين لنا بأنه الشهد كيبان، الخبزة ديال النحل اللي كيتربى فيها الصغير ديال النحل أو العسل. أنت سبحان الله. وعاد مع الأسف عندي هاد العسل شوية قاصحة، ما هي سبحان الله. هاي إلا ما خرجتش لك بهذه الطريقة تعرف بأنه العسل ماشي صحيح، وأفضل طريقة هي هذه، لأن يعني هذه صنع إلهي ماشي ديالي، ما ديال شي واحد آخر. شكون اللي كيصنع داك الشهد؟ سبحان الله. ها هي منزلة الشبكة ديالها. السلام عليكم. بارطاجيو إن شاء الله لتعم الفائدة، والناس تعرف كيفاش مرة أخرى تصرف مع العسل. وشكرا.